السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله كما شاركت معكم في الفيديو السابق طريقة تحضير وقت البسطيلة، اليوم ان شاء الله غنشارك معكم بسطيلة فرديين بالدجاج. ان شاء الله تبعوا معايا الطريقة والمقادير وتستافدوا معايا ان شاء الله. على بركة الله ندوزو دابا المقادير اللي غنحتاجو في التعمار ديال الورقة ديالنا ديال البسطيلة. عندي هنا نص دجاجة مغسولة مزيان وحيدت ليها الجلده. عندي هنا 3 البصلات كبار شلطتهم رقاق شويه متوسطين. عندي هنا ربطه ديال القزبور والكرفس. عندي هنايا في العطريه عندي 2 راس ديال الثومه، معلقه صغيره ديال التحميره، معلقه صغيره ديال البزار، معلقه عامره ديال الخرقوم، معلقه عامره ديال السكنجبير، ومعلقه كبيره ديال الملح. عندي هنا روز كلاصي انا غسلته هنا وخليته شويه في الماء سخون باش يرطب دغيا ويكون دغيا يطيب. عندي هنا 3 البيضات. عندي هنا اللوز. هادو هما المقادير ان شاء الله اللي غنحتاجو. غندوزو ان شاء الله لطريقه التحضير. عندي هنا مقله درتها على العافيه، وعندي هنايا كاسوره درت فيها ماء غندير فيها هذا الروز حيت كياخذ شويه طياب. انا كنستحسن اني نجربوه، كنستحسن هذا الروز كلاصي على ندير واحد قبصه الملحه واحد العويد ديال القرفه نخليه يطيب. هذا الروز كلاصي كيجي احسن من الشعريه الصينيه، جربوه ان شاء الله وغتشوفوا المذاق ديالو. عندي هنا معلقه ديال الزبده كتواتر فاش كتشقى مع البصله كتجي مذاق زوين. نحطو نضيف عليها ان شاء الله البصله. عندي هنا كما كتكون 3 البصله كبار. انا كنوريكم لكم غير الطريقه، اما بالنسبه للكميه كل واحد كيدير على حسب الافراد اللي عنده في دارو. نحرك مزيان البصله كتحمر ليا مع الزبده. الناس اللي ما كيبغيوش الزبده ممكن يستعملوا شويه الزبده بلديه. عندي هي الملحه كتعاون البصله باش تلق الماء ديالها. ونخليو هاد البصله نغطي عليها ونخليها حتى تطلق وتطحن مزيان مع البصله مع الزبده. وعاد ان شاء الله نضيف ليها الدجاج. من بعد ما طاحت ليا البصله ديالي وتشحرات مع الزبده كنزيدها دابا الدجاج راه كل واحد يدير على حسب الاستطاعه، على حسب ما عنده. هاد الدجاج انا حيدت ليه تقريبا كاع الجلده ديالي، خليت فيه شي حاجه. من بعد غنحيدها، غنزيد هاد الربطه ديال الزبور، غنزيد العطريه. الثومه من الاحسن خليوها غير هكا باش من بعد هي راه كدير. الا لقينا هذا راه كناكلوها هكا بالمعلقه كنشحروا كاع الدجاج ديالنا مع البصله كنحركوه. نحركوه مزيان حتى كيبان لينا هاد التوابل اللي زدنا نسجموا مع الدجاج وغنسد عليهم ان شاء الله. من بعد ما يطيب الدجاج نرجع لكم المرحله الاخرى ديال التحضير. في هذه الاثناء الدجاج طاب. هنايا كما شفتوا انا راه ما زدت
الماء ما زدت ليها حتى شي حاجه، غير البصله كتطلق داك الماء ديالها وصافي. كنخليها فاش كطيب راه كنغطيو عليها، فاش كتوصل للمرحله كيبان لينا الدجاج كنحيدوا ليه الغطاء وكنخليوها هكا باش توكح، ما يبقاش لينا داك الماء. وهنايا عندي اللوز درتو هنا يسخن. بالنسبه للوز انا ما كنسلقوش ونقليه، من الاحسن باش يبقاو الفوائد ديالو كلها والبنه ديالو. انا غير كنسخنو هنايا في مقله حتى كيشد ليا واحد النسبه ديال السخونيه، وكنطحنو مع واحد المعلقه ديال السكر. بالنسبه للناس اللي ما كيبغوش السكر يقدروا يستغناو عليه، يطحنوا غير اللوز هكا وصافي ونطحنوه حتى يولي اللوز ديالنا مطحون مزيان. وعاد ان شاء الله غنوريكم كيفاش غنخدموا به. هنايا في هذه الاثناء ملي طاب الدجاج ديالي انا غنحيدو نديرو في واحد الصفايه. هنايا كما شفتوا راه ما بقاش، ما عنديش هنايا قطره تقريبا ما عدا ديك، حيت ولينا المرقه ديالي خاسره، بقات ليا غير البصله كنقص عليها كنحيد هذا الربطه اللي درنا، من بعد صافي كنستغناو عليها. نحرك مزيان. هانتوما شفتوا ما عندي هنا قطره ديال الماء كنزيد عليها. انا عندي كما قلت لكم المقادير 3 البيضات. بسم الله نخلوها، نحيد هاد العويد ديال القرفه، كنبداو نحركو في البيض ديالنا مع البصله. كنحركو، سمحوا لي نحيد العويد. في هاد الاثناء ما نساوش على هاد اللوز، كنحاولوا نخدموا صافي. هو سخن ليا غنطفي عليه ونبقى غير في المقله باش يكمل غير بديك الحراره اللي بقات في المقله، غير كنسخنوه. وهنايا راه درت هنايا بصله مع البيض كنحركو مزيان حتى كيولي لينا ناشف. ومع ذلك فاش كنحيدوه راه كنديروه في شي شبيكه حتى كيزيد يقطر لينا داكشي اللي بقى لينا. اما الا تبعتوا هذه الطريقه ان شاء الله ما غاديش يكون لكم فيه لا مرقه لا بلون. من الاحسن ديما البصيله ديالنا تجي ناشفه باش تجي مقرمشه وتجي زوينه. داك راه اللي سخن ليا، سمحوا لي نديرو في شي طبسيل. البصله والبيض ديالي او ما طابو كما كتشوفوا ما فيه والو ديالي. ومع ذلك انا غنديرو في شبيكه باش يتسقط ليا الا كانت فيه شي ماء ولا شي حاجه. ونرجع لكم ان شاء الله للطوراق. دابا ان شاء الله غندوزو المرحله ديال الطوريق. هذه هي الورقه اللي صيفت معكم. انا درتها في واحد حطفت بها في الثلاجه ودرتها في واحد بلاستيك غذائي، عاد درت ليها واحد الثوب واحتفظت بها في الثلاجه. ولكن من الاحسن ما نحتفظوش بها واحد المده اللي طويله، المهم ماشي بزاف ونخدموا بها. قد ما خدمنا بها في مده قصيره قد ما طلعت لينا احسن. هنايا خدمت شي وحدين وان شاء الله نوريكم كيفاش خدمتهم. عندي هنا واحد الزلافه او مول او اي حاجه عندكم غارقه شويه. كنهز الورقه ديالي كندير لها بحال هكا، حيت انا عندي الورقات هنايا صغار. اما بالنسبه فاش كيكونوا الورقات كبار او شريتوها راه كتخدم غير بوحدها. وبالنسبه لهاد الورقه الناس اللي بغاو يديروا وحده كبيره في مول كبير راه يمكن ليهم. كنديروا هنايا الدجاج، هنا راه فرتكتو هنايا الكميه ديال معلقه، كنتبع معلقه ديال البصله. نحاول نورك على كل شيء. وهنايا عندي لوز سخنته وطحنته مع معلقه ديال السكر كلاصي. بالامكان ديالو تستغناو على السكر بالنسبه للناس اللي ما كيبغيوش. وندير معلقه ديال الرز. انا في هاد الوصفات كنفضل الرز كلاصي على الشعريه الصينيه، وانتم لكم
اختيار، تقدروا تخدموا باللي كتبغيو. غنشد هاد البلاصه كنردها هكا البلاصه الاخرى، كنحاول نلمط الورقه ديالي بهذا الشكل، تنعطيها واحد الشكل دائري. في هذا الاناء كنشدها كنقلبها هكا، هانتوما كنحطها، كنعاود ندهنها بالزبده دايبه باش تعطينا داك اللون حمر. ماشي كنحطها في اللاطه ديال الفران، كنعاود معكم مره اخرى. واحد الملاحظه، هاد الجهه الحرشه هي اللي كتجي من الداخل، نسيت ما قلت لكم في الاول. نعاود وحده اخرى، كندهن بالزبده، كندير الدجاج ديالي. يعني هاد الكميه اللي درت كتخرج لي حتى 12 وحده. كندير معلقه البصله. ان شاء الله من بعد نشارك معكم الطريقه ديال الطلماط. غندخلها للفرن ونشعلها من التحت، ومن بعد ان شاء الله ما توجد غنوريكم كيفاش غنقدمها. ان شاء الله تجربوا الوصفه وتعجبكم، نجح معكم ان شاء الله. هاد اللوز من الاحسن كما قلت لكم انه بهذه الطريقه راه كيجي بنين، كيبقاو كاع الحوايج اللي زوينين فيه كيبقاو فيه. كنلمط بشكل هكا، كنجمع الجوانب. ان شاء الله في الوصفه الاخرى غنوريكم واحد الطريقه اخرى. كنشدها كنقلب، كنقادها هكا، كندهنها بالزبده تاني الجوانب، ونحطها في اللاطه ديال الفران. وان شاء الله هكا غنكمل كاع الكميه اللي عندي، ونرجع ان شاء الله نوريكم شحال خرجت ليا وكيفاش غنقدمها. من بعد ما طابوا البسطيلات ديالنا كما تبعتوا معايا في جميع المراحل، كيطلعوا بهذا الشكل، كيجيو كما كتشوفوا مقرمشين ومزيانين. ان شاء الله يعجبوكم. ندير معكم وحده هكا كطلع البسطيل ديالنا من الداخل. كنتمنى ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. وهنايا حضرت مع الليمون مع ورقه ديال النعناع والخس. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.